بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا رب. يا زكريا إنا نبشرك بغلام الله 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 ما شاء الله ما شاء الله اختلاف قراءة ما شاء الله ما شاء الله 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 بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام الله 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 أكبر الله ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك جميل الله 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 نعم. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك الله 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 أكبر ما شاء الله ما شاء الله أحسنت إي والله أحسنت إي والله إي والله نام خدا قال ربك هو علي هين وقد خلقناك من قبل ولم تك شيئا الله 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 نعم الله نعم نعم الله الله قال رب اجعل لي آية الله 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 قشنگ أكبر. ما شاء نعم. الله ما شاء الله قال رب اجعل لي الله آية قال الله آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا ما شاء الله ما شاء الله نعم نعم الله الله خير ببني ما شاء الله الله بارك الله نعم. الله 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 جميل أحسنت أحسنت فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا الله أكبر ما شاء الله محمد نعم نعم اي والله اي والله اي والله نعم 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 يا خير رب. ببني نعم. ان شاء الله خير الله. ببني بهبه احسنت عبدالباسط دوباره تولد شده ماشاءالله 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 يا يحيى خذ الكتاب بقوة
الله الله وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا الله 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 ما شاء الله خير ببني ما شاء الله أحسنت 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 بارك الله بارك الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أيوة أيوة ما شاء الله محمد رضا عاد تكرار الله الله أحسنت. الله تكراركم محمد رضا محمد أحسنت رضا. أحسنت محمد رضا خير ببني بسال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الله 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 ما شاء الله عليك ما شاء الله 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 خير ببني أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت أحسنت روح عبدالباسط را شاد کردی ماشاءالله خیر ببینی مردم رو شاد کرد دل مردم رو شاد شاد کرد کرد ایوالله چه شب قدری شد إياك نعبد وإياك نستعين الله نعم نعم إياك نعبد الله وإياك الله نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الله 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 آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء الله أحسنت صدق الله العلي العظيم سلام بحاج احمد نگاه أحسنت نه استاد مرسی ممنون ای جانم مرحبا به ادبت ممنونم سید حسن اینجا محمد رضا خیلی خوبی ممنون خیلی خوب خوندی زینب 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 چند زینب یا زینب گان وفا
Allah. Sergeçtiğin dağran, avareyin tufan. Zeynep, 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 hepsi ahdum peyman. Allah. Şire şahı merdan. Zeynep, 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 can zela yo